خوتنا الصيادين، السلام عليكم، أحييكم أينما كنتم. إن شاء الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تحب نتطرق لواحد القضية mois de juillet هذايا. البحر عندنا في الوسط والبحر في الغرب، les courants ما كانش، الماء سخون، les courants قويين ولا ماشي ملاح. بعض الاخوة قال لك ما موسخ في الفوق، كاين اللي plongeاو وشافوا الماء في الفوق، من الفوق نقي وتحت موسخ، كارثة. صافي دركا ça dure depuis 20 jours، 25 jours، ما درناش vraiment حوت شباب، ما درنا والو، واللي خرجوا ما قدروش. ما مريضه صاحبي تاع بليده، on a essayé، ما داروا والو. جماعة Alger ما كاش، جماعة بليده ما كاش، في وهران تاني ما لحقناش خبر كبير. جاني خبر من الشرق، جماعة قسنطينه، جماعة شطايبي apparemment داروا شوية حوت. alors رانا تاكلين على الله، رايحين للشرق ان شاء الله. راني طالع نسيو ال leurre هذا، DZ leurre جديد هذا، double souple هذا، سيناه في العاصمه، مد نتيجة مليحه. حبيت نروح نسيه ان شاء الله في الشرق، مازال ما décidيتش وين، بين سكيكدا وعنابه ان شاء الله الرحمن الرحيم. دعونا معكم الله، اذا كان فيه 90 ان شاء الله انا نخبركم ان شاء الله باذن الله عز وجل. و نغتنم الفرصة هذه ونشكر خاوتي كاع اللي راهم يشجعوا فيا ويشجعوا في DZ leurre واللي دايرين فينا ثقه، والله غير ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يجازيهم احسن الجزاء. خاوتي السلام عليكم. ما تهضرش، البارح تخالف. Denty souple، شوف وين مس جمال، regardez la touche وين دارت، le petit souple، la touche ندارت في ال souple الصغير، denté ضرب على ال souple الصغير، ال souple الكبير تقطع راح، dommage. voilà، السلام عليكم. داخل مازال. السلام عليكم خوتي. voilà دوري بوشي مدحدح ما شاء الله. شدينا. عليك خويا مراد، برافو. الله يسلمك خويا العزيز. السلام عليكم. بوسي شبيب leurre souple، jigging la carte rose DZ. هاوليك ريباريناه الصباح، ضرب عليه اليوم، تسقم له جمال الصغير هذاك عاود طلقو. اوف، استغفر الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. voilà، صحيتو. oui، تبارك الله. رفدته متر، عطاني وعطاني كيفاش ضرب، انا ما امنتش عقلي. جمال تعيش خويا، لازم تسمعني. est-ce que شنو كيفاش رديت؟ شفت ولا لا؟ est-ce que راك بيني وبينك كميرا ودوك نفهمك، لازم تحط راسك. او قال لك عالة واحدة أخرى تسمعت. قلت لك ان شاء الله شابو جا هو. ها chapeau، voilà المسموم. voilà في كاميرا. ما شفتش ساير تمام. السلام عليكم. تاريخ يقرا جغرافيا، قلت تحب تدخل التاريخ، قلت لا جغرافيا. ضربني في الهبطه جمال، رد بالك الليمون. قلت له ضربني في الهبطه، راح لي ضربني في الهبطه، ضربني في الهبطه ولا بديرنا راح. يضرب جمال، راح زاد راح قطع لي. يا مش عارف واش جمال. جيبوا جمال الله يعيشك. البارح جمال جيبوا ان شاء الله. طلع انا نضربك ان شاء الله. خلينا انا معاه، طلع انا معاه، تضرب عليه طلع هبط. نقول له جمال تحت يضربك. جيبوا. جماعة يشاسي. السلام عليكم. يشاسي dainty عجب. Voilà. Jolie dainty. Double souple. وحكم بالصغير جمال. Toujours, toujours le petit. Voilà. الله يبارك. Dainty. شوف المرة اللي تحت. ها هو طلق وتبع. لا لا لا، تقيا الماكلة اللي كلاها. Voilà les amis. Trois touches successives, le troisième جا. السلام عليكم. كاش ولا لا؟ Voilà. Beau chapon. كما يحب الخاطر. Le deuxième de la journée. À toutes. Voilà خوتنا. السلام عليكم. رجوع الى المنزل، retour à la maison. حبيت نبهكم على حاجة وحده، زوج حوايج في الحقيقة. حب يقول ال leurre souple اللي ينقاس هكذايا، هادو كاع جابوا حقهم الحمد لله، ماشي خسارة. عندك la tête plombée حيه، صناره حيه، صناره حيه، الخيط حي، كلش يخسر عليه بنادم. Corde souple كاين اللي عنده ولا كاين اللي يشري ولا انا ما عنديش على كل حال، mais موجودين في السوق. والحاجة الثانية اللي حبيت ننبه لكم ليها، الاولى قلنا يتريبارا ما كاش مشكل. الحاجة الثانية، شوفوا خاوتي واش remarquيت كي قاعد نتمعن ونشوف مليح الحوت وين كان يضرب وما يلصقش. كنت نحس ضربي دق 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 وما يلصقش. كاينه فيديو وحده راهي شفتوها فيها 3 décrochés. شوفوا الضربة وين يضرب الحوت، شوفوا السنين تاع ال dainty، شوف في الراس يغرس سنية في الراس. شوفوا خاوتنا كامل اللي يسلكوا، ça veut dire اللي تقطعوا وراحوا لي كيف كيف، ils ont subi le même sort. شوف الدرسه، الدرسه وين، شوف يرشك كانه يضرب للراس باش يقتل الفريسه ديالو. هذه غرسها بعدها هنا، شوف تغرست سبحان الله. شوف القوة تاع الحوت، عجب سبحان الله العظيم. شوف ها هذه شوية، الاخرين massacre massacre massacre. Donc يضرب في الزليف، voilà يحبوا الزلوف apparemment. Voilà خاوتنا، السلام عليكم وبارك الله فيكم.